كما قلت قبل دخولي إلى القاعة، ليست هذه هي زيارتي الأولى إلى سوريا. أنا عائد إلى سوريا، الفرق الوحيد أنني كنت هنا منذ آلاف السنين في زي العربي التاريخي، واليوم أعود بهذا الزي. الأزياء تتغير، أما الوجدان القومي العربي فهو باق ومقيم. نحن من سوريا وفي سوريا منذ فجر الزمان، وسنبقى فيها أحياء وأمواتا وأحياء إلى دهر الداهرين. ظمئ وأنت الكأس والصهباء، ظمئ وأنت الكأس والصهباء، يا شام فليتحلق الندماء. ظمئ وأنت الكأس والصهباء، يا شام فليتحلق الندماء. حكم القضاء بغربة مغبونة، وقضى الكفاح بأن يتم لقاء، وأتيت لا متسللا متخفيا، لكن بما يتخيل الخيلاء. لبيك، ها أنا ذا أعانق إخوتي، ظمئا يساقيه العناق ظماء. أو من ملام لو عصبنا جرحنا، وحنت علينا ليلة قمراء. لي فيك من فجر الخليقة مجلس ثملت بطيب أريجه الأرجاء، وبغير فوح العز في جنباته ضن اللسان بأنك الفيحاء. لي فيك من فجر الخليقة مجلس ثملت بطيب أريجه الأرجاء، وبغير فوح العز في جنباته ضن اللسان بأنك الفيحاء. وانفض مجلسنا بقدرة قادر، وعلى أقدارنا الضعفاء. بيض صنائعنا وساء صنيعهم، سود وقائعنا وبي سوداء. خضر مرابعنا وأفقي قاحل، وهم المواضي من دمي حمراء. وغدوت في وطن كأن ترابه صخر وماء عيونه الخنساء. وأتيت بي وجع أبثك بعضه، فعسى تخفف وطأه صعداء. من جمع الأضداد حول تخومنا، فبغى البغاة وعربد الدخلاء. وبأي قسطاس يراجح عدلنا وحس البحار، وحية رقطاء. وسلمت لي يا شام دون سلامتي ومكثت، فلتتبدل الأنباء. غبرت أمية في زمان غابر، لا بأس أن الصفوة الجلساء. صبي حمي المجد في لهواتنا، فلكم عطشنا والخنا سقاء. كرمت أصول أنت بعض فروعها، كرمت أصول أنت بعض فروعها، فلتنضج الأثمار كيف نشاء. أهل ونعم الأهل كانوا وانقضوا سنن الحياة، وها هم الأبناء قبسوا من القرآن ضوء قلوبهم، ومن الأناجيل استقوا فأضاءوا. أيضير تغلب أن نصرانية ولدت، فكان الإخوة الخلصاء. أصلاب يعرب لم تلدنا خلسة، لو أنكرتنا داية شمطاء.
عربية غاياتنا، عربية راياتنا. فليفقه الفقهاء، نحن المسمى والمسمى واحد، عرب إذن فلتكثر الأسماء. يا شام، يا شام، أعلم أن قلبي زاعم ما لا تقر زعانف زعماء، لكن بي نارا أسر أوارها لأجنة ستكون لا ما شاء. يا شام، أعلم أن عمري عابر حبرا على ورق وسفر الماء، وأصيح من وجع، فهل مستكثر للأم في أبنائها إصغاء؟ ناديت، ناديت، لبتك الجوارح قبل ما أذن العذاب بأن يكون نداء. ناديت: ها أنا ذا، جنوني واضح، لا هند فاتنتي ولا وطفاء. نصب الهوى ميزانه وتساءلوا: ما كفتاه، أنت والشهباء. ناديت، ناديت: ها أنا ذا، جنوني فادح، أرض تضيق بلفحه وسماء. مجنون ليلى واحد بعذابه، وأنا عذابي أمة ليلاء. ناديت: ها أنا ذا، جنوني فادح، أرض تضيق بلفحه وسماء. مجنون ليلى واحد بعذابه، وأنا عذابي أمة ليلاء. لو مس قاهرة المعز معكر صفوا هلعت، وكيفها صنعاء؟ وإذا بكت بغداد ألحف هاجس قدساه: يا قدسي أفيك بكاء؟ وأهيم وجدا غير ما وجد الورى، ولدى جنوني يبرأ العقلاء. والسواي يثري ثروة أو ثورة، وبغير مال الشام ما الإثراء؟ نزهت قلبي، نزهت قلبي عن غرام زائل، وقسى علي الحب والبغضاء. وأنا أسير الروم، وأنا أسير الروم، طفل ضائع ضاقت به السراء والضراء. من قبل يتم الوالدين تيتمت لغتي، وضاع الإرث والورثاء. كسروا جناح طفولتي وتسلقت كنف المهيضة، أشاوس فصحاء وهوامش عربية قرشية، ومتونها رومية عجماء. كسروا جناح طفولتي وتسلقت كنف المهيضة، أشاوس فصحاء وهوامش عربية قرشية، ومتونها رومية عجماء، وشوارب شماء قحطانية. يا شام، لكن الوجوه طلاء، فيهم من الفرسان كل مفوه، ومن السلاح قصائد عصماء. صالوا وجالوا في ثياب نسائهم واستأنسوا إذ حمحم الأعداء. قالوا: الجهاد على غزاة ربوعنا، والفعل حرب بينهم شعواء. وينز جرحي صارخا، وتصم عن جرح البليغ، وتصم عن جرح البليغ الصخرة الصماء. ويطل صوتك، ويطل صوتك آسيا، ويطل صوتك آسيا بجراحه، وتهل كفك هذه السمحاء. ناديت، ناديت، فاستبقت نداءك لهفة فيها التقى الأحرار والسجناء. ناديت: جئت ولم أجئ، فتأملي وجهي يطل رجالك القدماء. أنا من هناك ومن هناك ومن هنا، بموالدي تتجدد الصحراء. لم يغتنم جسدان مضجع يعرب إلا وكانت نطفة العرباء. أقبلت، أقبلت، يحملني حنين جارح،
أقبلت يحملني حنين جارح، مدي يديك مدي يديك فأدمعي حناء لك في من سفح الجليل، زنابق سوداء في عرف الهوى بيضاء، رشفت من الجولان قبلة نسمة أنفاسها ما حشرج الشهداء، وتحية عربية سورية يحيا بها أبناؤك الشرفاء الأوفياء، سريرة ومسيرة يوم التوت سبل وعز وفاء، والناهضون وفي الأكف بيارق لم يطوها الإرغاء والإغراء، لك في باقة لوعة فتساءلي ما عطرها، أزنابق أدماء، وخذي يدي إليك خذي يدي إلى يديك وهدهدي جرحا له في أن سلمت شفاء، سفري طويل والمسالك وعرة وتعبت حتى ارتاحت الوعثاء، ظمئ أنا ظمئ أنا ظمئ أنا أشفي الغليل ببلة يا شام وليتحلق الندماء، يا شام وليتحلق الندماء، يا شام وليتحلق الندماء.